IHMS. حرر مويرر بميقل وان دولا بيا دينة ساينسي حفزايا بيو من لك وارس مكونن وان فاينانس دينة نارتي مقيقل زوكي مزال أسلي سنان حرر ألم حقف بمتاوق زقينتي بقدرة فاينانس ديبا بمقدرة تناسبه بايتين دا بعض ذات نفاو السيلي أحد زو فاينانس قدرة غنما قياس بيبول ليزي فرقيو راس مكونن بيروم مستوبي أسراسوت ستسرا دحتين إتيو تاليان قتبه أستكه لبينتا متكا حالتي ميقاجي كي كلازال حرر قمرق غاراج حكومة بؤتياج مخادمتي كتم بي حستلي تاليان محلق مليحق حرت مليون ليرة النار جيو سياسي نفاو توازي سياسي خلق دينة سبب حرر حرر جي وان نقوسي مركز بهر أديس أبابا هلكي زي أمة شخلا جستو بيكا دمتاش راس مكونن ذات مقزاتي زو تجي خلا النار قدقار مدبل بي حرر استو أسرا دحتين يرو سدست وطر بيكاچي أحد ينتازال أيني برمام ويلستيزال بياج والدوا مونيالي فرنساج إيساسو أبيسينيا بانكا زلزو تأيساسوا منيلك زي جبوتي أديس أبابا زيناراج مهندساش بابور اوغا ميشنرياش منبرتي زيو قشتي زيو بي مكيره لي حرر زقح تراو تاش بي متقاتر بوستا تيليغراف وا تليفون اوغا زمسا سلاش بي تكفتا حد وقت بي إثيوبيا بي ميقلتاين يتاو ديري بروسيلر يروزال حرر استو بي السراج إزال تب إذ خانما فازر ماري برناند بي يتكتب زينارما إلا وأسرا دحتين يروح مستي ومتاش لي وقت بي يوج إزال إيد كتاب تكشو مطبع زو خبساوا جبيت لي سم يردي زنارة إثيوبيا بايتي بي سم آجاليو أسرا دحتين يرو سدست راس مكون مقابي دستو بي استتمسا بهر لي حرر دوغينا زيقدر والدي زو دجازماج إلما مكون نيلو زال لي تساتيو حرر وقوة متاج كيسي فيز بي حجر وقت لي سيد دادر بهر يحكم يزال ساحرت عمري زوبي موتا أسرا دحتين يرو سوت استو بي دجازماج بالچا أبا نفسو بي تهيغنا يي دجازماج المازي شيخ بزيغ مسكد مينارا وزيدا مسيو آخر ذكرى دي مسكد بهر مدهان عالم مسيح غار كفوين زفناوت وقت النار أتهاري غرباش نسفي إهزو دجازماج الما مكونن بح مساسل زال بدارو تفاري مكونن تانم أتهاري غرباش نقص هايلة سلاسي مهيگن دجازماج بالچا حرر جي أوراج دوغين نتبه إميتي شوم بيكت تفاري مكونن سلاسي بعد دوغين النار ينقص مني لكوا ديوان استبه كوتاين وزمانية درسي مدخطات البه آسي استبه ميگلتاين زباد مدرسة وحرر جي دوغين در مزينار النار أسرا دحتين أسرا سدستي لجيا سوزي شوما وقت استبه دوغين نت فتح مونيا به كفلها غر دوغين نت به غفريو حرر لجيا سو غزتي زمان به ياسو مجزأتي زي إثيوبيا تاريخ استبه أحد فيز بسرية ويتمحت إزال حاجات شنتا أداواي صوبي أتي هايلة سلاسة بخادئ كتبه ثم بللبه الستيو كوتين كرني زيت كتب زي تاريخ كتابة چوچي كتخانا يخنمم مثال زي دينيا زوزي خدا أداواي صو الزولا أي بيزي تبقو بو شكية تشسالو شياچ النسيو تاريخ كتابيا چي دالو ياسو لي أوزو واللو تاخنيات حدادري راس ميكايل ألتان محمد علي زيناروا عايزو زميني كوتاين أحد شوا رغان نارتي ساتي عمري زوبي منيلك ديوان آسد ووا منيلك كوتاين مدرسة تفاري مكونن وعلاي والدايسي أمير أحلاج بح أسراشيش دي جنبوت أسرا دحتين زيرو زحتين بي تختات هلا منيلك ظاهر بي إياسوا يسنسو نغوسي عواج بي تأيمد هليو
لجياسو زمن حرر وعلي زيت لاحد والتايج السياسية سبب بيت انفاش موجة وقت النار درما نقص تتخيتالي وزمانية بولسية إثيوبيا وستوبي أوركوسوم زيتقوفو جماعة وأمت أمانة احتساس باما أديس أبابا ومدابل به علي أوراج بهدت هيتسا حرر فيز بزينرتوا تمارخي أوراج جماقنا زينار على التايج بحلوف حرر وبجيه غير زيارة آنيا لجياسو بجيه مطونا چمو شلي جيبتا أحد بوليس تاخ مركزينت بأوراجاج به ميغلتاني وقت لي إثيوبيا وستوبي إيساسا لتبتغار بوليسي تاخ تأسيس مجزاء تزوسا بالسيجليو تريمبولي التانو محمر مفيسر بي تريبولي إلو زالما ليبيا وستوبي زيت آليان غزنيا زيناراج بي أسرادحتن يسراحت بزيت إيساسانتا يكاتي تسرادحتن يسراحن مسيستوبي لجياسو كل حرر ميغل وقت لي ديجا لجازماج تفري وقت زوبي حرر جي دوغين أزو تكعبالي والنار إياسو كل زيارة زوبي زرزور بحرر ياچوا سومالي بحيسان النار يبيك الزيناراج بزيت لايبي يجياسو مسيح زلتا يدو چاچوا يتقوفاج داي حواز جماعاج اور هجاجوتوا رحمت ناريو يبيمزي مسلماج واز دخطو قبيلاج أمت استوبي داي حواز قدر مغنيا فرقا مثالي حررجي أوراجاج متهدا درتوا أقروجا استوبي زمانيا نيوتياج أمد دما شوتوا المونيا زيغلا لجيا سندا حرر أوراجاج زيارة زانيسا لجيا سوشرتزو آدا إرازاج يلبسينار حرر ياجوا سومالياج لي علي مسيح غزياج استوزال كيسي حلوف يوغزال ساها يستيون نار يبيم ديبايا بيك الزنارة أميراج بزيت لايبه لجياسو يقبايون نار يبيم ديبايا بيك أدغزياج بي زيت لايبه كفلها غر إيبوياج الزوم خانة أمير غارزو ملوب ملو اللهم بي يقرر مخنا بيك آجي السياسة خانة حاجاج وا تاي حوازيك أدياج ذكر بولوسا لوي أبيجوتيست النار انسك أديا بيوا سياسية غربي إياسو بجيه سياسية وا دينت جي ايك أداج بحترا أوتاج وا تكاتورا تايسو زيكو جامراس حيلو حرر استوبي المسلم دولاب عبد الله علي صادق زيلا أبا كارتو جمع أبا جفار يورومو زيليك قلم أورومو أناكو ليوا على يجبح ناريو نقوسيا بروتوكول المدخيتلزو أي ساوا أي تايبك الأوراج زيارة زاشسا بروتوكول يبلاي بايتي بمخالفتي عيسو يكسوحل متحدة درتي جهة استوبه تكل هواريات كوت الفاساتي قلت أزال كتبه يجياسو زي أوراج جوات حداد رياچو تهياج سو دلاغي شوتاچو نكزال به صحبه يكتبو ما زي كتابة سند يكربولو كتا ايمرا يتيما دازال كتبه لجياسو حررگي أوراجاج مسلم ينبرو بوزال حسن زخانة لبايتي دوغينياي سوم مسلم مخ نزال بانت ياساس بهم اتحداد رياچ ولو شواوا حررگي استوبه منصب مستبه دوغينياش قد بيت ملح زالاج دجاز ماجاج قوق سالي في تورار سيد في تورار سارة بزو في تورار زللو كنياز ماج أبو بكر وبجيه أهلاج زبدرونت مكيكال يتفركال يي إمران كتبه كتب سنة تحياي سولي وقادين أنس أوراج جبك آجي تباهنيو يي سوماليا چي نبرو بوزال حسني تكلاي واريات كتل فاساتي حاجي عبدالله علي صادق لي زتحدقان نار لجياسو أتحاري غرباج حاجي عبدالله علي صادق وقادين دوغين كتب منصب تستيو حاجي عبدالله محرزي ودولا بالنارو سياسة بتتينو تنار بيو عبدالله علي صادق أمام بيكو يتاين قرني بي ميقل دي تواقر دلال النارو زناري وتراوتا جستو بي زيلا أدنوا علي دولابيا مركزاج زي جنوبيا غرب زي كيح بحر راستفري مكون مبقل اور تراوتاج بحثت ليايو إسلام شرطي حوازاج حرر استو بي غرغارة آنيو شرطي آي سوا بداروت رئيس مسلماش لي تستهيو النارا نقوس منيلي كوتاج مجلس أمنتي وغنيا
إسحاد جر سري لوخانيا كتبه كل صومالي إكد محمد عبد الله حسن وزاهر بكل أوتومان مجلس وأوروبا يقفري النار على إثيوبيا غزياج بحلف لجياسم حاجي عبد الله علي صادق ويقر النار حاجي عبد الله علي صادق إياسو زموتا سا يسلط أمام حيل سلاسي بيتا قدما سميزو سبب بي أسرى تحت أنكو يوي موتو أقروجي حاجاج قربي لجياسو حرر بزال نقوسي أقروجيا وحفمون يلي أبو رياشين نار ينفتح مون يلي ألاي مسنا الجهد زوية كنزالين دا يلجياسو مرتبزي أقروجي فسليو زل حداج مسيح سفاري زي حرر يوسا مسلماي تكا حليو النار ياسو زي سبيو كتا أقروجيا وحفمون يلي لحما يخون مام حدف زون باريا چوتوم بمسلتوا أدلي كباجو دخت بمتغافرتي كوچنت زباد أحدنتو زيتونيا متحدا درتي بمكيرا النار يموقف بجيه ددخت أمتاش ببدارو تستي بجياسو بوليس مسلماش بازيونتو السماء كوت النار بيكتاش ذات بزيت هجسا سوريا مجانتا أمت حدادر حاجة لأي التايبة لأي بمخنبة دينية بوليسي بمتراكب ومخالف به لجياسو قرن الأفريقا شمكتي ضد كولونيا موقف ناريو حاجي عبد الله علي صادق قربي لجياسو صومالي محدنيا محمد عبد الله حسن علي سمزو ماد ملح بيتا وقزال بحتراوت ناريو صومالي بعد ودادا كويتاين قرني به كويا متاج بلاي إنجليز وطاليان كولونيا غزايا چو مخالف به اسماحات لي أوني ومحاو غرغارا شنار يم أدا واش لفدي حاج ظاهر بزي وطيو كتبه محمد عبد الله حسن ضد كولونيا حركة متواقر به إنجليز وطاليان أسرا صوت زحتنا صوت به إلا وأسرا دحتا إنكو يا چنچا حانيا لجياسو جرمن تكنيشيان زيتا إيميل كريسن كاسن محمد عبد الله حسن لي سلاحي نكزال به حجيس دلا غايت مال لاكوتا آنيا قرزي واتوياش به تاخنيا كولونيا به تدادر زالاج أمتاش لاي به هنكفتي مخنزوما ايكا جرمن وتركياج ألم حرب يستو به لجياسو تأبنيا خانة بيو بعد استو به مسنة واقرنو الأفريقا استو به ضد كولوني بوليسي آيسو لجياسو به بعد وازيك آجا داواش داي موقف أتواقرو يبيم هياج كوتا خاچو مدبل به بعد استو تدبل بهما لجياسو مسكرم أسرا دحتن أسرا سدستيزيس لمدا حررجي زيارة بيسال سلطة بعفبايا إيطاليا إنجليز وفرنساي ليغاسيون شواب سلطاج بح مسا شر دلقو يي وقت إنجليز كولونيستياج محمد عبد الله حسن بحيت وارمزالو أدا وزيو غرغار آشاد الإياسو مودقلي زك نسيب أغنيو يلي بايتي أداواي صوبح تكاحلو فرنساي وزير غرب زوبي إياسو تركي قونسل إيتوبيا باندرا وحري ألتانم إسلام أستزال باوسدا يم تركي وإيتوبيا متقرانيا كتبه تنسابيو أحد أسوم إياسو سلطة كل تركي كونسل ليك أربال إلزال برزازال ناريوم إيطاليا وزير إياسو إجزو بزال مختر لايبه الإسلام جاب حلبا يلزال مدبل به إياسو لدي كنكرتي أليتوبو دبايا بهم أديس هيوات زكان إيو إشاواج إنقلاب إياسو حرر متحدا درتزو به هنكفتي خانة بيو إياسو ذات ظاهر وفي تنفيت موطع أسرا دحتن يسرا هم استيامت بظاهر خانة لجياسو حرر استو بمترخب بحرر ورموا صومالي حق زيو لكن كرتي نسوما ينفتنيا هيرا وحفي لكتما مسلماج حرر ورموا صومالي متحدا درتي بيت هيغن كت أنكاكحا مسكرم كوياسات أديس أبابا استو به أمت مسامت بزيمو تاسي منلك لغي درام إيلا تاخنيا باداچو أداوة موشا زوبي تكسسا ولا لكن وأن كسي ديني زو مناوت ذات به كز حجاج به حجا كت به قرب به أديس أبابا انقلاب حف بايتي زو مسمع به يفشل يولي دريدا ومحدق به كلا أديس أبابا ليتا يخني ما ميليتسال مئيسو قد تزي قرر ساعة ماجا أوزو
إيمت ما جاو مناوت لي قدير جبتان لي حرب زيليت أزي سقلي حرب تقمتي كويساتي تماجا زيلي جيا سوزي سكو أسكراج آسماج لحدو آسما أمانتوا سلام متراك أبو زينار جيا سوزات دوغين سوريا حسيب إدلب بكر أمني زيو مكي رحلي أحدي بول يزال حرت بكلا أوروباش بادو حدقو ما وطو بابور ترانسبورتيك آني كتخانا يسو حربي بهرلي أديس أبابا بي حكومة أسكراج حجيس بمت إيسس بي أرفي متحدة درتزو تخيتلا أزياج ومماجا التايلي زلبوردا جبتاناج بي واللوستو بي وزيتليا يخونتياج متماجزو بي إجيا ستاقاج حمست أمتاج كيسي تاقدو إياسو آخر بي تقراي مسيح قارستو بي تلحدا ጥራስ ራዳህተኝ ኩያ ሐድ ፍንጭ ውስጡ ቤት አገዳን ናር ግንቦት 19 ሳሳኮት ኢያሱ ዚጎጃም ራስ ኃይሉ ተክለ ሃይማኖት ግርጋራው አገኞት ቤ አደብቲ ጋር ቢያመለጣ የኽኒማም ጎጃም ውስጡ ቤት ለሐዳ ኢሳ ጋረ ሙላታ አሰዶማ አገዶ ኢያሱም አኺር አያማች ኢላ ኸየቂኑ መልታ በጂህ ዚአፍ ታሪኽ ተመዳዳል ጋረ ሙላታ ኃይለ ስላሴ ክል ሽማል ኢታሌ ታኻቹ መትማሐት ለ መይሌት ቤቀት ተገደለይል ዛሊንታ አላይ ተርጀማ ክል አዲስ አበባ ሰዶ ቤንታ አዲስ አበባ ውስጥ በህዳር 1995 ኃይለ ስላሴ በ 1996 ውስጥ በተገደለ ኃይለ ስላሴ ማይጨው በእስቲማጀ ብሔር ክል ጀቡቲ ሰካ ሚጋይ ራስ ተፈሪ መትዳደርቲ ኢላው 19 لجياسو مسكر مسراد حتى 16 استوبي سلطة بزاردو بهر زي مسمسنت حقوق زيتونتي حقوقنتي ويجيز مزينارو زهرتنا سباج حقوق إثيوبيا استوبي تبورة دليو حرر إثيوبيا من لك تحيزي بوتي بقلاوة حرة متاش لي إلا هو جنبو تسرا زحتين زحتنا أحد إحادي جيبو ويكيسي النار حرر متهدا درت دوغينياش يتني واوت أمام حرر حرر ياج ترقتو من لك ذات فيودال حيرة متهدا درتياج بي دچي زيو دينا سيوا دلاغزيو تمرسو يخونتي حرر استوبي متبي زنارا ملتا ولا لكن دبا بهم كلمادو ليتا يدخات بوليسي تخشام التخشام يدخت أمتاج أبدا إرغزو ميخقوچنتو حفيلو كتا يا شيخل يهنجرجر تيوير رحزي وافق يوسا روحزيو سفاري مدي جبي بعد بزيت ولداش لايبي يتينالو نقوس يمت هدا درتي فيودال أغروجا كولونيستي سيفا نقوس حيل سلاسي وقتاج زقح بيترين نارا كرنياش لي حررياج آدزي ومكيرح بي دولا بوا حرشي بي دينت مغني بي وا زيتيك أنا نتيجة لقاوت بي زيداي حوازيو أنا برو يخني مام اسراد حتنكو يبي زياسي متقلت تزيو حجيس سفارياج ليروزال تمرسو بيكزات حررياج حرر بزناري ولاينت أتاي تمرس بيو أبزح بمسيحي زيتايو حكومة دخات إزو يقدرو كتا غرغارة لي زيديجاج دچيزيو مقالة زيو حطور بك آجي دچيزيو جوغل بزالوم زل كربي تمرسو أمرو هايل سلاسي كوت الفاكوت يقلت أزال كتبه جوغل أستو بين بريزالو ساسا كوت ألفي أمت بي سرادحتين كوت كويا كوت بي حرري أمت بزها كويا حرر الفي كياسي تنسال دبايا بي أمرو زكاني وحرر جوغل متبه ملتاوى حطور مادو زالو دچيزي ومدنياج بزيت ورسان نار ولف زايا حياة صوبي حرر أين دين زالي أمتاج عادة إشوتام يكون ما ينبري زناريو مسيح بيت ريغزي ما مبوا بي تحيزيو بي مبوازو أدليك قليل ما يتأور زالو من نار يويت فرق زالك إسي بمتماحت لي ورقصهم دا چيزيو متورس أتحساسا بيو ما خشتزيو زنارو تكاشو سموتي عزي تاوكو حرياج عادة مخالف تزيو بيت انزيتا فرماچو إيساسو دي فرماج جبتي حرري دينت حنتنا الصوبي متكيرحوا حرري أحدنا متكيرح داي حواز زوبي ليتسال آدا ويرردومون بمتماحت ليه دي تايو دي باي بيم حرروستو بميقلتاين دي إسلام مدرسة والداي سيو دينية زمانية درسياج استو بمدبل بي إلم دبوزال كفتو
كوتاني حرري ليك أتبي أسراد حتانياج بي استبي قربي زيت خلقو فرد زيت غفروا وان نزي بابور أوغا حديد چه خلو جبوتي بي إلى أديس أبابا أوغا استعربي تترخب ذات آسمانتي بابور أوغا حديد چه خلوت ميغل برنامج بي حرر آسما وزي حق فانار يخني مام أديس أبابا جبوتي بابور أوغا حرر غربو سرياج سبب كل آسما زي ميسب لي وچوت بيزح سبب بي تأب خانا أزيميني لي كوتان حميستي إدار أسراسو زحت أنا سدست زي كتبه ورسالة بي بابور أوغازو سرياج إهر بيخوني ما سمزيم أديس حرر ألتانم حجيس حرر تراحة حجيس متاوك يسوم أتاي ألغنيام آخر بيم شرتي سوم دريدوا كمزوم تكيباليو فاينانسي تاباي سبب به بابور أوغا حديد دريدوا استو بيكاني كوز خانسا سحدا متاش لي قلح بايتي زوبي بادي بوزالوا قاج إدرقف زال تجارة محاواج كلهم إسان بوزال باد دريدا وخانتي يويسانو صفة بي أوغزو دريدا ومتعالل زوينك زال بي ريشارد بانكريست فلما يشازال قديم بي أبزح دولابو تخاد مزينارتي حرر يكين بزي دولاب أفوش حواز ديبايا بين ناري حجيس آسيماني فاوز دي خلا بابور أوغا دي بابور مكاننتي زوبي السر أمت بلاي قلح بايها النار يلي بايتي أسرا زحتاني السراي چستو بي آسي مزيليك أتبه تنافاي مخنبه مليك أبزال تباد تطرحتي كل حرري ليت إزنار دولاب مزمد لم فرقتي دريدا ومت إيس السيبه قدير دولابات تاي خانتي آسي مزيس بلبلات أوروبا تجارة محاواج تقربين نار دولاب زو أبزح بك آجي وسواج فرنساي غريكاج أرمينياج وعرباج أدن به تيتي سوداناج وإس أحد هندي دولاب سواج زمسا سلاج نارو هندياج تيتي دولاب مونوبول ناريو هندي دولاباج تتينوت مخلق به فز به حجير وقت يستو به بعد ذات ملوب به إجزيو به نار ياج أبلو ياج به أحد زو محمد علي النار حررستو به أكزو بزيت واقر بخاري الناريو بابور أوغا سبب بينتا دريدا وفتنة ببجيه أمت بزحة نسفزو حرر بيوا علايش بادية وبندراج غرب بزناريو أسرى زحتين ديرو شيشتي استو بي عاصمة زي زحتين ألف بي إلا وأسر ألف خنزال نبارياش ناري قوتا متاج استو بي 40,000 زينس نباري ناري كل بابور أوغا إثيوبياو ديكاجي الدنيا دينة جاي أفوچا حوازاج باهت رزال خانة بابور أوغا كوسوم تجارة محاواج واكل إثيوبيا واكل قاجي يوجزال تسافاري أشلي وان ترانسبورتي أوغا خانة دبايا به بابور أوغا سبب به حجيس رأياج فاشناج كل بادي تماج بازال النار آخر بهم دريدا وشيت بيشيت حررو مهيغم به كيح بحر أوغا وكل قلموج يستو إثيوبيا غربو متمجا جوا متراتي وسن خانتي حفحف بايتي بزينارو دولاباج حرر بميغلتاني وقت ليك الزيتوني عاصمة يلزال بي حررو محدق أوينم بازيو بزالو بوكت بمكرا يلزال متمالحتي وافكيو يميزني زيتا زيدينة جاي أدقافروت مقالة زي أمت حياة استبوا أسرا زحتين كويوا ميغل أسرا زحتين ساساج حرر دينة جاي نفاوت أوركسوم حررياج زي خدمة حدادرتي مورد إيغلا يسا أنت فاشيست أهليان إثيوبيا وزويرري لا أي لزيت خلات الخو كتبه چلنكو ينك زالبه أخاخاج فندق زاشني وطبتبه لما تخبونة معلومات زرا خب خبونة سيكا كلاشنا علي تبتبه نترايك اسي متراء سيكاريو أمتي حرية باي سوار سمية دجيه